تخيل معايا إن شركتك ممكن تكون بتنهار وإنت فاكر إنك بتكسب. القوائم المالية مش مجرد أرقام أو بيانات بنحطها في التقارير السنوية، دي أدوات استراتيجية بتحدد نجاح شركتك أو فشلها. في الكورس ده هنتعلم مش بس الفرق ما بين القوائم المالية التلاتة، لكن كمان إزاي تربطهم ببعض وتفهم اللعبة الكبيرة اللي بتحصل في الخلفية. والتلات قوائم اللي هنتكلم عنهم قائمة المركز المالي البالانس شيت، وقائمة الدخل الانكم ستيتمنت، وقائمة التدفقات النقدية الكاش فلو ستيتمنت. لو مهتم تفهم أرقام شركتك صح وتعرف إزاي تحلل القوائم المالية بشكل احترافي، عندنا قناة جديدة متخصصة في كل ده. القناة ديت هتخليك تتقن تحليل البيانات المالية وكمان ال FMVA، وأول فيديو من كورس ال FMVA متاح دلوقتي على القناة، تقدر تشوفه حالا، هتلاقي اللينك في الوصف تحت. ودلوقتي نرجع للكورس بتاعنا. كل قائمة من دول مش منعزلة عن التانية، كل واحدة بتكمل التانية وبتدي لك صورة أوضح عن شركتك. لو مش فاهمهم، إزاي هتقدر تاخد قرارات صحيحة لشركتك؟ ودلوقتي هات كوباية القهوة بتاعتك وحضر ورقة وقلم، علشان ديت المعلومات اللي هتغير طريقة إدارتك لشركتك. القوائم المالية ببساطة هي لغة المال، الأرقام اللي فيها بتقولك إذا كانت شركتك ماشية في الاتجاه الصح ولا لأ. مش بس بتعرفك الأرباح، لكن كمان بتكشف لك عن أي مشاكل مستخبية. وأول حاجة هنتكلم عنها النهاردة هي قائمة المركز المالي. ليه بنسميها كده؟ لأن ديت القائمة اللي بتعرفك المكانة المالية لشركتك في لحظة معينة، يعني زي صورة سريعة بتصور كل اللي عندك من أصول وكل اللي عليك من التزامات في وقت معين. وده شكلها. في الجانب الشمال عندنا الأصول الأسيتس، وديت كل حاجة الشركة بتملكها. وفي الجانب اليمين عندنا الخصوم اللايبيليتيز، واللي هي الديون والالتزامات. وتحتها هتلاقي حقوق الملكية الأونرز إيكويتي، واللي بتبين حصة الملاك في الشركة. النقطة الجوهرية هنا إن قائمة المركز المالي البالانس شيت بتعكس وضع الشركة في لحظة محددة جدا. يعني إيه؟ يعني لو بصيت على المركز المالي لشركتك في 31/12/2024 هتلاقيها مختلفة تماما عن 1/1/2025. وهنا بنقدر نشوف التغيرات اللي بتحصل على مدار الوقت. بعد ما فهمنا قائمة المركز المالي، نتحرك دلوقتي للجزء اللي كل صاحب مشروع بيكون مركز عليه، وهو قائمة الدخل الانكم ستيتمنت. قائمة الدخل بمنتهى البساطة بتوضح لك قد ايه شركتك جابت ايرادات وقد ايه صرفت مصاريف. لكن هنا لازم نقف شوية، علشان في نقطة كتير من الناس بتغلط فيها. الايرادات مش شرط تكون فلوس دخلت حسابك بالفعل. ايوه، ممكن الايرادات تكون حاجات لسه هتيجي، وممكن المصروفات تكون حاجات لسه ما دفعتهاش. اكتب عندك في النوت، مش كل ايراد يعني فلوس جاتلك، ومش كل مصروف يعني فلوس طلعت من جيبك. وده هو الفرق اللي بيفرق ما بين فهمك للأرقام وفهمك العميق لنشاط شركتك. خلال الكورس ده هنتعلم ايه اللي بيخلي الايرادات والمصروفات مجرد ارقام، وايه اللي بيخلي الفلوس ديت فعلا في جيبك. نيجي بقى للقائمة الثالثة، قائمة التدفقات النقدية الكاش فلو ستيتمنت. وهنا بنتكلم عن الحركة الفعلية للكاش او الفلوس. القائمة ديت بتوريك الفلوس اللي استلمتها بالفعل والفلوس اللي خرجت. يعني لو عايز تعرف شركتك قدرت تسيطر على النقدية بتاعتها ولا لأ، هتلاقي الإجابة هنا. هنا مفيش مجال للتوقعات أو الوعود، ديت الأرقام الفعلية اللي تمت. طيب إزاي تعرف إن شركتك ماشية في الاتجاه الصح؟ كتير من أصحاب الشركات بيتعاملوا مع الأرقام بشكل سطحي، لكن الحقيقة هي إن القوائم المالية هي اللي بتحكي القصة الكاملة. لو مش قادر تفهم أداء شركتك من الأرقام ديت، فأنت ممكن تكون ماشي في اتجاه غلط. والغرض الرئيسي منها هي إنها بتعكس لك الأداء المالي لشركتك في كل لحظة، وده علشان تساعدك تاخد قرارات سليمة تحمي شركتك من أي خطر مالي. هل الشركة فعلا بتكسب؟ هل عندك القدرة إنك توسع نشاطك؟ ولا في مشاكل مستخبية لسه مش شايفها؟ ده دور القوائم المالية، إنها تكشف لك الحقيقة اللي ورا الأرقام. النقطة التانية المهمة، القوائم المالية مش بس بتقولك الشركة جابت إيرادات قد إيه أو عندها التزامات قد إيه، لكنها بتوضح لك موارد الشركة كلها والالتزامات اللي عليها. وده مش كلام على ورق، دي معلومات هتستخدمها علشان تعرف نسبة السيولة اللي في الشركة ونسبة الربحية وغيرها من النسب المهمة. وده مش مجرد تحليل، ده الأساس اللي بتبني عليه قراراتك المستقبلية. وعلشان تكون دقيق في قراراتك المالية،
القوائم ديت بتقولك لو محتاج تمويل بالظبط كام الفلوس اللي انت محتاجها، وازاي تقدر تخطط لاستثمارها بأكبر عائد. ده معناه انك هتقدر تقيم الأداء مش بس بشكل عام، لكن خلال أوقات محددة، وده علشان تشوف إذا كان في تحسن أو تراجع. طيب المعلومات اللي بتقدمها لنا القوائم المالية بتهم مين بالظبط؟ البيانات اللي بتعكسها قائمة المركز المالي وقائمة الدخل وقائمة التدفقات النقدية مش بتهم المديرين بس، لكنها بتهم كل اللي ليه علاقة بالشركة، ودول ممكن نقسمهم لنوعين: المستخدمين الداخليين الانترنال يوزرز، والمستخدمين الخارجيين الاكسترنال يوزرز. المستخدمين الداخليين زي المديرين الماليين المحاسبين والمراجعين، دول الناس اللي بياخدوا القرارات اليومية بناء على المعلومات اللي بتوفرها القوائم المالية. بدون فهمهم العميق للأرقام ديت، القرارات اللي بياخدوها ممكن تكون غير دقيقة وتضر الشركة. أما المستخدمين الخارجيين زي المساهمين أو المستثمرين المحتملين، وكمان المحاسبين القانونيين والضرائب، الناس ديت بتحتاج تكون عندها ثقة إن فلوسهم بتروح في المكان الصح، وإن الشركة اللي بيفكروا يستثمروا فيها ماشية بخطة مالية واضحة ومستقرة. طيب السؤال المهم، إيه علاقة القوائم المالية التلاتة ببعض؟ هنا بقى النقطة اللي بتميز الشركات الناجحة عن اللي بيفشلوا. كل عملية مالية بتتم جوه الشركة مهما كانت بسيطة بتأثر على القوائم المالية التلاتة بشكل مباشر أو غير مباشر. وخلينا نوضح ده بمثال. يعني مثلا لو الشركة قررت تشتري مواد خام، ده مش مجرد مصروف هيظهر في قائمة الدخل، ده قرار هيأثر على الأصول في قائمة المركز المالي، وكمان على التدفقات النقدية اللي دخلت أو خرجت من الشركة. عندك أصل جديد بيضاف اللي هي المواد الخام الانفنتوري، وفي نفس الوقت النقدية الكاش اللي في الشركة هتقل بنفس قيمة الشراء، يعني 10,000 جنيه. وده معناه إن قائمة المركز المالي هتتأثر بالشكل التالي: الزيادة في الأصول الانفنتوري بمبلغ 10,000 جنيه، والنقص في الأصول التانية الكاش بنفس المبلغ. والشكل النهائي في قائمة المركز المالي، الأصول الكلية ما زالت متساوية، لكن نقديتك هتقل والمواد الخام هتزيد. أما قائمة الدخل الانكم ستيتمنت، شراء مواد خام مش بيظهر فورا كمصروف في قائمة الدخل، لأنه يعتبر أصل لسه موجود inventory، لكن لما تستخدم المواد الخام ديت في عملية إنتاجية وتبيع المنتجات النهائية، هيظهر جزء من التكلفة ديت كمصروف تحت بند تكلفة البضاعة المباعة Cost of Goods Sold أو الكوجز. يعني في الوقت الحالي مفيش تأثير مباشر على قائمة الدخل لغاية ما يتم استخدام المواد الخام ديت في إنتاج المنتجات وبيعها. أخيرا قائمة التدفقات النقدية الكاش فلو ستيتمنت، بما إنك دفعت 10,000 جنيه لشراء المواد الخام، فده هيظهر في قسم التدفقات النقدية من الأنشطة التشغيلية الأوبريتنج كاش فلو. النقدية خرجت من الشركة، وبالتالي هيكون في تدفق نقدي سلبي بقيمة 10,000 جنيه. وبنفس الشكل أي قرار مالي بتاخده زي التمويل أو الاستثمار أو حتى قرارات تشغيلية زي شراء مواد خام، زي ما قلنا بيأثر على أكتر من قائمة مالية. والقرارات ديت مش بس بتأثر على الحسابات النقدية، لكنها بتبين تأثيرات طويلة المدى على الربحية والسيولة. طيب ليه مهم إن احنا نفهم الكلام ده؟ الفهم الكامل للتأثير المتبادل ما بين القوائم المالية الثلاثة هو اللي بيدي الشركات القدرة على اتخاذ قرارات مالية ذكية. الشركات الناجحة بتقدر تستخدم القوائم المالية لتحليل الأداء المالي بشكل شامل، وتبني قراراتها بناء على حقائق مالية مش مجرد أرقام منفصلة. النقطة اللي لازم تفهمها كويس قوي إن أي حركة مالية مهما كانت بسيطة بتفتح تأثير مضاعف على كل القوائم. يعني لازم تكون واعي إن كل عملية مالية جوه الشركة مش بتقف عند مجرد تسجيلها في قائمة واحدة، لكنها بتتوزع وتظهر في أكتر من قائمة. وده هو السبب اللي بيخلي القوائم المالية أداة أساسية في اتخاذ قرارات سليمة. وخليني أكلمك عن أهم 3 قرارات مالية هتاخدها. كل قرار مالي بتاخده في الشركة بيقع تحت واحدة من ال3 قرارات الرئيسية. أول حاجة القرار التمويلي، إزاي هتمول نشاطك؟ هنا لازم تسأل نفسك، هل الشركة محتاجة تمويل جديد؟ ولو كان جوابك نعم، التمويل ده هيكون بشروط إيه؟ وهنا قوائمك المالية هتقولك بالظبط إيه اللي ممكن تتحمله الشركة. تاني قرار، القرار الاستثماري، فين هتحط فلوسك؟ الاستثمار مش دايما في حاجة ملموسة، ممكن يكون في تطوير نظام التشغيل أو توظيف موارد جديدة. قوائمك المالية بتساعدك تشوف إزاي الاستثمار ده هيأثر على ربحيتك ونموك المستقبلي. القرار الثالث، القرار التشغيلي، إزاي تدير العمليات اليومية؟ هل في مجال لتحسين الكفاءة وتقليل المصاريف؟
قائمة الدخل بتديك الصورة ديت لأنها بتبين لك الفرق ما بين الإيرادات والمصروفات بشكل مباشر. طيب ليه لازم تعرف القرارات ديت؟ لأن القوائم المالية مش مجرد أرقام بتسجلها، دي خريطة الشركة. لو مش فاهم ال3 قرارات دول هتبقى بتدير شركتك من غير رؤية واضحة، والنتيجة قرارات مالية غلط ممكن تكلفك كتير. لكن لو فهمتهم هتقدر تربط ما بين كل حركة مالية وتأثيرها على القوائم ال3، وبالتالي هتاخد قرارات سليمة ومبنية على أرقام حقيقية. وقبل ما ندخل في تفاصيل إعداد القوائم المالية، لازم تفهم إن في خطوات صغيرة بتتم من أول ما بتتم أي عملية مالية داخل الشركة. كل حاجة بتبدأ بترانزاكشن، معاملة مالية. زي ما قلنا لو اشتريت مواد خام دي عملية مالية بتأثر على أكتر من قائمة، لكن قبل ما القوائم دي تتكون في خطوات بسيطة لازم تعدي عليها. وأول خطوة القيود اليومية. يعني إيه قيود يومية؟ ببساطة ده دفتر بنسجل فيه كل معاملة مالية يوم بيوم ولحظة بلحظة. مثلا اشتريت مواد خام يبقى بنسجل إن الفلوس خرجت من نقدية مقابل المواد اللي اشتريناها. بعد كده بننقل المعلومات ديت لحاجة اسمها دفتر الأستاذ، الليدجر. ده المكان اللي بنعمل فيه حساب منفصل لكل بند، سواء النقدية أو المواد الخام. بنشوف دخل وخرج منهم قد ايه، وده اللي بيساعدنا نعرف الموقف الفعلي لكل بند. وفي النهاية بنوصل للخطوة الأهم واللي هي ميزان المراجعة، وهنا بنشوف الرصيد النهائي لكل حساب سواء كان النقدية أو المواد الخام أو المصروفات، وده اللي بننقله للقوائم المالية. طيب ايه اللي جاي بعد كده؟ في الفيديو اللي جاي هنبدأ بقائمة المركز المالي، وهندخل في التفاصيل أكتر وأكتر، ايه هي البنود اللي فيها وازاي كل بند بيأثر على الباقي، وهنشتغل مع بعض على مثال عملي يخلينا نفهم القصة من البداية للنهاية. فلو حابب تتعلم ازاي تفهم وضع شركتك المالي من خلال قائمة المركز المالي يبقى الفيديو الجاي معمول ليك. فلو مهتم ما تنساش تشترك في القناة وتفعل جرس التنبيهات علشان يوصلك إشعار أول ما ننزل فيديو جديد. السلام عليكم.